كان عمر يعمل في سوق السمك الخاص بوالده، شاب طيب القلب ذو ابتسامة لطيفة، يستيقظ كل يوم باكرا، يساعد والده في تجهيز صيد اليوم. في ظهيرة يوم مشمس، دخلت فتاة جميلة السوق، اسمها ليلي، ذات شعر أسود طويل وعيون زرقاء كالبحر. رحب بها عمر قائلا: مساء الخير. انجذب لابتسامتها الدافئة. ردت ليلي: أهلا، أبحث عن سمك طازج. عرض عمر عليها بعناية صيد اليوم، وشرح لها أنواع الأسماك المختلفة، وساعدها في اختيار السمك المناسب. بدأت ليلى تزور سوق السمك أكثر، أحيانا تأتي مع والدتها، وأحيانا أخرى تأتي بمفردها. كان عمر يتطلع لزيارتها، ويستمتع بمحادثاتهما، تحدثا عن عائلاتهما وأحلامهما. أحبت ليلى سماع قصص عمر عن حياته قرب البحر. في أحد الأيام، وجد عمر الشجاعة ليسأل ليلى سؤالا: هل ترغبين في التنزه معي على الشاطئ غدا؟ سأل بينما قلبه ينبض بسرعة. ابتسمت ليلى بخجل: أرغب بذلك جدا. في الليلة التالية، اتقى عمر وليلي على شاطئ البحر. كانت الشمس تغرب، تلون السماء بدرجات الوردي والبرتقالي. مشيا على طول الشاطئ، تغوص أقدامهما العارية في الرمال. حكى عمرو لليلي قصصا عن طفولته. ضحكت ليلى وشاركت أحلامها عن المستقبل. مع طلوع القمر وهو يغمر البحر بضوء فضي، عرف عمر أنه واقع في الحب. لم يقابل أحدا مثل ليلى من قبل. استمر عمر وليلى في اللقاء. نما حبهما لبعضهما البعض مع مرور الأيام. استمتع بأبسط الأشياء. تناول الآيس كريم تحت أشعة الشمس الدافئة، وتنزه على الشاطئ يدا بيد. في إحدى الأمسيات، اصطحب عمر ليلى إلى مكان مميز على الشاطئ، المكان الذي كان فيه موعدهما الأول. همست الأمواج بهدوء بينما ركع عمر على ركبته. قال عمر بصوت مليء بالحب: ليلى، هل تتزوجيني؟ انهمرت دموع الفرح على وجه ليلى. همست: نعم يا عمر، نعم، ألف نعم. ألبسها عمر الخاتم، وختما وعدهما بقبله. كان حفل زفافهما مناسبة سعيدة. اجتمعت العائلة والأصدقاء على الشاطئ للاحتفال بحبهما. بينما رقص عمر وليلى تحت النجوم، عرف أن سعادتهما ستدوم إلى الأبد.